मगरिब की दो रकात नमाज मुस्लिम बात से ताला के मुंह में पाबंदी अदा करता हूँ। अल्लाह अकबर सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका तबारक व तआला जुद्दुका व ला इलाहा गैरुक अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनास सिरातल मुस्तकीम صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سبحان الذي سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن عبده ورسوله اللهم صل وسلم على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا وأنت مغفور لك وارحمني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.